السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من تغيير رخصة السياقة بإسبانيا. إن شاء الله في هذه الحلقة غادي نهضروا على واحد ماشي هو شي حاجة جديدة صراحة، ولكن شحال من واحد كاينين بزاف الناس اللي غافلين عليها. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على إمكانية السياقة برخصة ديال البلد الأصلي ديالنا، لمدة 6 أشهر ابتداء من أول دخول لإسبانيا بطريقة قانونية، أو أول الحصول على تصريح الإقامة بطريقة قانونية بإسبانيا. إذا على بركة الله غادي تدخلوا معايا، غادي نشوفوا جوجل وغادي ندخلوا الموقع الرسمي ديال ترافيكو بإسبانيا. كما كتشوفوا معايا هذه هي الصفحة الرسمية ديال الترافيكو ديال إسبانيا. هنا كيهضروا على نقاط مهمة. إذا كما كتشوفوا معايا غادي نهضروا على بعض النقاط، من بعد غادي نشوفوا كيفاش كيخولوا لنا أننا نسوقوا برخصة السياقة ديال البلد الأصلي ديالنا لمدة 6 أشهر. هنايا قالك un canje de permiso consiste en la homologación de un permiso de conducir extranjero cambiándolo por el permiso español equivalente, siendo un trámite mucho más sencillo realizar que la obtención de un nuevo permiso. هنايا قالولك هاد الإجراء ديال الكانخي أو ديال المعادلة ديال رخصة السياقة أجنبية هو أسهل بكثير من الحصول على واحد الرخصة جديدة. بالمقارنة مع بأنك تمشي دوز بيرمي A0 في إسبانيا وتدوز امتحان وتخلص فلوس، هذا كيكون هو صعيب بالمقارنة مع داك الكانخي. حسن الكانخي اللي عنده هاد الإمكانية يدير هاد الكانخي هذا، حسن ندير المعادلة ديالو. هذه من جهة. هنايا قال لك tu permiso de conducir es canjeable si lo obtuviste antes de ser residente legal en España o si lo hiciste con fecha anterior a la firma convenio. هنايا كان لك كيكون رخصة القيادة ديالك قابلة للتغيير في إسبانيا إلى كانت عندك، إذا تم الحصول عليها قبل أن تصبح مقيما بطريقة قانونية بإسبانيا، ولا إذا قمت بذلك قبل توقيع الاتفاقية. كان عندك بيرمي قديم في التسعينات، كان عندك واحد البيرمي اللي هو قديم، واخا تكون دخلتي مثلا لإسبانيا، دخلتي بكري لإسبانيا وكان عندك البيرمي قبل ما تكون الاتفاقية، من حقك تبدلو واخا تكون دايرو مورا الوراق. واخا يكونوا الوراق سابقين البيرمي تقدر تبدلو، ولكن بشرط تكون سابق الاتفاقية كنظن راه دات في 2004 وما عنديش شي فكرة صراحة، ولكن راه كاينة هنايا. غادي ندخلو باش نتأكدو فوقاش دارت هاد الاتفاقية باش إذا الاتفاقية غادي نشوفو البلد ديالنا. مثلا غادي نشوفو أنا البلد ديالي المغرب. الاتفاقية كما قلت لكم دارت في 2004 نتا 8/6 شهر 6 8/6 2004. اللي كانت عنده رخصة سياقة قبل الاتفاقية واخا يكونوا الأوراق سابقين البيرمي يقدر يبدل البيرمي ديالو، ولكن في حالة ما دارها مثلا كانوا عنده الأوراق فوق 2004 عاد مشى للمغرب ودوز البيرمي، راه ما يقدروش يبدلوا له البيرمي ديالو. اذا غادي نرجعوا لاباج ديالنا. فين وصلنا firma del convenio para permisos que solo incluyen autorizaciones para vehículos tipo A y B motos coches. قال لك بالنسبة لرخص السياقة الأصناف ديال A و B، ديال السيارات وديال الدراجات النارية والمركبات الخفيفة، ماشي ضروري يكون الاختبار كيكون هذا التبادل هذا تيكون بطريقة مباشرة.
وقال لك هنايا para el canje de permisos que incluye autorizaciones para conducir vehículos tipo CD، يعني ديال الكاميون باش دير واحد الاجراء ديال التغيير ديال صنف السي ولا الدي، ضروري كيكون واحد الامتحان اللي هو عادة ضروري كيكون عادة تيكون عملي، يعني كيكون واحد سيركيلاسيون يعني كتسوق، ولا كيكون وفي بعض الحالات قال تيكون نظري، يعني يقدر يكونوا بجوج، يقدر يكون غير السوقان بوحدو. قال لك si tu país de origen no aparece en el listado de países con convenio tendrás que obtener un nuevo permiso. في حالة ما البلد ديالك ما كاينش، كما كتشوفوا معايا، الا كليكيتو في هاد ليستادو دي بايسز كون كونفينيو غادي يبانوا لنا جميع البلدان اللي دايرين اتفاقيه مع اسبانيا. في حالة البلد ديالنا ما بانش هنايا، خصنا نعاودوا البيرمي يعني ازيرو في اسبانيا. اذا هذه من جهة otros países con el que España no tiene convenio cierto بيستيك permiso extranjero siendo. هنايا قال لك تقدر يعني دير هذا الاجراء كما هضرنا عليه في حالة ما يعني مستقر في اسبانيا بطريقة قانونية. غادي نمشيو يعني لأهم نقطة كما كنت هضرت كما شفتوا معايا في العنوان ديال الفيديو. Recuerda que tu permiso extranjero solo es válido para conducir durante el plazo de 6 meses como máximo contados desde que hayas adquirido la residencia normal en España, por lo que estarás obligado a realizar un canje si quieres seguir conduciendo en nuestro país. هنايا هذه هي اهم نقطة اللي بغيت نبين للاخوان، وشحال من واحد يعني ما عرفهاش. حالة ما هنا قالوا لك تذكر ان يعني الرخصة الاجنبية ديالك صالحة فقط للقيادة لمدة يعني اقصاها 6 اشهر، ابتداء من اول دخول لك لاسبانيا بطريقة قانونية، يعني اول تصريح لك باسبانيا بطريقة قانونية. نهار كتكون عندك ريزيدنسيا من ذاك النهار كيتحسب لك 6 شهور، كيعطيوك الشهور تقدر تسوق بالبيرمي ديال البلد الاصلي ديالك. ملي كتفوت 6 شهور ومازال باغي تسوق كما كتشوفوا معايا هنايا قالولك por lo que estarás obligado a realizar un canje si quieres seguir conduciendo en nuestro país. في حالة ما تجاوزتي هاد المدة هادي ومازال عندك يعني واحد الرغبة باش تسوق في البلد ديالنا، كيكون انت كتكون ملزم باش تقوم بالاجراء ديال الكانخي. اذا هذا كل ما يتعلق يعني بهاد النقط المهمة والشروط يعني والحق، يعني هذا حق من الحقوق يعني كتعطيه ترافيكو ديال اسبانيا من الناس، بالنسبة للناس اللي داخلين اسبانيا بطريقة يعني قانونية وعندهم اقامة قانونية، كتعطيهم 6 اشهر، مدة ديال 6 شهور انه يقدر يسوق برخصة السياقة ديال الاصلي ديالو. اذا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع فيديو جديد ان شاء الله.